السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بأعزائنا المشاهدين على قناة القيصر لطيور وحمام الزينة. معلش تأخرت عليكم شوية لظروف صحية، ولكن إن شاء الله هنبتدي مع بعض تاني أولى حلقاتنا. النهاردة هنتكلم عن حاجة مهمة جدا، هي الديدان وخطورتها. جالي سؤال من احد المتابعين على القناه بيقول لي انا عملت كل حاجه للحمام ومش راضي يبيض بقاله اكتر من 4 شهور 5 شهور. حطيت فيتامينات، حطيت الكلفه الكويسه اللي هي النوع نضيف، ما بحطش علف تسمين خالص، بنضف كويس، بعمل كل حاجه للحمام وبرضه الحمام مش عايز يبيض. انت ما عملتش حاجه واحده بس، انت ما دورتش تقضي على الديدان. طيب قبل ما نكمل كلامنا ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتفعلوا الجرس وتشتركوا في القناة عشان يوصل لكم كل جديد. طيب الديدان بتعمل ايه؟ الديدان عندك مهما تحط فيتامين او تحط اكل كويس، الديدان بتاخد الفايدة بتاعته، دي نمرة 1. طيب فوق الديدان بتعمل ايه تاني غير انها تضيع القيمة الغذائية من الحمام؟ الديدان، في ديدان كبدية تأثر على تأخر البيض، في ديدان بتبقى موجودة جوه كيس البيض بتاع الحمام بتمنع البيض وتمنع الخصوبة. الحمام يكسر وزي الفل ومفيش بيض، يحضن ويقعد في الطاجن ومفيش بيض. الريش غير ريش وموسم القلش انتهى والدنيا زي الفل. طب هنعمل ايه؟ مفيش قدامك غير ان انت تنزل شربة للديدان. طب ايه نوع الشربة اللي هننزلها للديدان للحمام؟ هنحط بنادكس شراب، بنادكس شراب. لحظة، بنادكس شراب، هي دي البنادكس شراب. ازازة بتيجي من الصيدلية البشري دي يا جماعة، انا بستخدمها وعن خبرة وعن تجربة جايبة معانا نتيجة ممتازة جدا جدا جدا. طيب هنستخدمها ازاي البنادكس؟ البنادكس انا بحط 3 سنتي على لتر المية، بحط 3 سنتي على لتر المية وبدي يوم، بدي يوم. بعد كده بألغي البنادكس لمدة 3 ايام وادي كمان مرة، وادي كمان مرة. اذا فانا قضيت على الديدان، واذا كان في بيض للديدان هيكون فأس، وانا كمان بعد ال3 ايام نهيته تماما. طيب خلاص كده؟ لا، انت عود نفسك كل 3 شهور، كل شهر يوم تدي شربة بعد الجرعتين المتتاليين. هيبقى كل شهر تدي مرة واحدة، كل شهر تدي مرة واحدة تحط في المية. ده لو انت بتدي سايب. طب لو انت محبس في عيون وعندك كمية الحمام بسيطة، انت بتجيب فرد الحمام تفتح بقه وتديله 3 نقط بالظبط في بق فرد الحمام، 3 نقط في بق فرد الحمام. هتديله يوم، هتفوت يوم تاني، التالت هتروح مديله كمان 3 نقط، وكل شهر تديله 3 نقط. كده انت بتقضي على كل الديدان. طب ليه البنادكس؟ لان البنادكس يا جماعة بيعالج هنقول 99% من الديدان، بيقضي عليها تماما، بيقضي على كل الديدان تقريبا اللي موجودة، اذا كانت ديدان كبدية او اذا كانت ديدان في كيس البيض، اذا كانت ديدان في اي مكان بيقضي عليها تماما. جرب وان شاء الله هتدعوا لنا في اللي جاي. واهلا وسهلا بيكم على قناة القيصر لطيور وحمام الزينة، وما تنسوش تدعمونا بلايك وتشترك في القناة. واهلا وسهلا بيكم على قناة القيصر لطيور وحمام الزينة.